سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك مولانا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. أيها الحضور الكريم، نحن هنا من أجل مؤازرة أختنا في وفاة أمها، أمنا جميعا. عشنا معها لحظات نشهد على طيبة قلبها، ونرجو الله تبارك وتعالى أن يدخلها برحمته في رحمته، وأن يرزق أهلها الصبر والسلوان. هذه الحقيقة. إذا ما عندناش علاش نتعرضوا على حكم الله. كلنا عندنا واحد النهار بحال هذا النهار غادي يتجمعوا حبابنا علينا، أكيد راه جاي وقته قريبة، لأن شحال غادي نعيشوا نحن أمة محمد؟ كنعيشوا بين 60 و70 وما كيبلغ 100 إلا القليل. ومنين كنضربوا فوق 50 وندخلوا ل60 حنا في الأشواط الإضافية. إذا خصنا نسجلوا الربحة، وإلا دازونا الأشواط الإضافية خصنا نماركيو. فين ما لقينا الخير اللي غادي يفيقنا من نعاسنا نشدو فيه. ومني كتجي واحد الساعة بحال هاد الساعة كنتفكروا الحقيقة، حنا جينا وغاديين، حتى واحد ما جالس. فين كاين الفرق؟ في كل واحد شنو داي معاه، كل واحد شنو وجد. وديما كنقولوها، راه كي كنوجدوا لدار الدنيا وكنعطيوها جهدنا الكامل وكنبغيو ديورنا تكون في اعلى مستوى، ولادنا حاصلين على اعلى شهادات، ودائما كنعطيو نعطيو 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 وكنتمناو من الله يقبل مننا. ولكن شنو عطينا لروسنا؟ شنو عطينا لنفوسنا؟ كل وحده منا وحده وما كتعاودش. انا رشيده بنت الهادي، ما غاديش تجي وحده اخرى سميتها رشيده بنت الهادي بحالي وتعيش، كاينه وحده. عمري خصو يكون عزيز عليا، وإلا بصح انا كنبغي راسي، بغيت نخرج من هذا العالم، العالم حسن منه، بغيت نخرج من داري لدار حسن منها، بغيت نفارق حبابي ونلقى حباب حسن منهم. شنو خصني ندير؟ انا ما نكذبش عليكم، حيت تنوقف في شي موقف بحال هكا، في شي وداع العزيز علينا، كنفيق من النعاس. لان الدنيا شناهي؟ اضغاث احلام، والناس فيها نيام، ومن مات استيقظ من نومه. شتي حتى تجي الموت، قال رب العزة سبحانه: وكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. شنو معنى حديد؟ كتشوفي الشيء اللي امنتي به وعشتي به وما شفتوش عينيك، كتشوفي الغيب، كتشوفي الملائكة حضرات، كتشوفي كتاب كيتطوى، كتشوفي اهلك ما بين غاديين وجايين، وكتعيشي العصرات والسكرات. شنو هما العصرات وشنو هما السكرات؟ 14 المحطة عاد تنوصلوا. كتبدا لنا الموت من الصبع الصغير نتاع الرجل وهي كتعصر، هي العصرات. ما حدها كتعصر البلاصة اللي عصرات كتيبس وتلصق، تيبس وتلصق حتى تتوصل للكرش، وكتشوفي داك الميت كرشو كتنفض. ومني كتوصل العصره للصدر شتي يجرى؟ كيتعصر القلب، القلب كيتعصر، كتخرج منه النقطة اللي عشتي بها، عشتي بلا اله الا الله محمد رسول الله، حتى يتعصر القلب كتنطقي بلا اله الا الله محمد رسول الله. كينطق بها اللسان، كيتكور، كيشد الحلق، سالا المهمة ديالو، اخر كلمة قالها. وكتبقى الودن كتسمع، لان هي آلة السمع، حتى كتسمع. الا نطقتي بشهادة لا اله الا الله محمد رسول الله وتكور اللسان وتحشى، تتسمعي في الودن: يا ايتها النفس المطمئنة ارجعي الى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. ولما كتسمع الودن هاد ادخلي في جنتي، ادخلي في عبادي وادخلي جنتي، وهي نداء من علو، اش كيجرى لذاك الميت؟ كتعاود تيبس الودن وكتخرج الروح، كتجرها الملائكة اللي انت اتفقتي معاها مع من بغيتي تمشي. كتحلي عينيك، داك الميت راه خرجات منه الروح سهلة، ولكن تتبقى العين خدامه كديرها. اش كتشوف؟ كتشوف النفس اللي كانت راكبه في هذا البدن غاديين بها، فين مشات ولاين مشات ومع من مشات. دابا الا سالتكم كاملين وقلت لكم شحال من جسم عندنا باش تجاوبوني، شحال من جسم عندنا؟ واحد، ثلاثة. واحد غير طوموبيل ال service هذا اللي حنا راكبين فيه، والنفس راكبه لداخل عندها سيفة البدن وهي جسم شفاف، وهي مناط العمل، وهي اللي جات من عالم الازل دوز الامتحان وتمشي. وجد لها الله هاد الطوموبيل ال service اللي هي الكادر باش تعيش به ويكون عكازها وتمشي دير ما بغات، لان الاختيار اختيارها. ولكن من بعد هاد الكادر غادي يرجع لمو اللي هي الارض، لان منها خرج وبها كبر وليها راجع. الجسم الثالث هو الهالة. شنو هو الهالة؟ لان دابا الا قلبنا طعام هذا البدن شنو هو؟ ما كتعطي الارض، هاد الارض، هاد النبات هذا اللي كتنبت الارض الماء. وطعام النفس شنو هو؟ القران. وطعام الهالة السنة. انت غادية بالسنة موضيه ذكر الله قياما وقعودا وعلى جنوبك، خارجه على الباب كتنادي بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة الا بالله، يعني كلمات كلها تابعه لما قال لك الحبيب صلى الله عليه وسلم. الهالة ديال كلها نور، على حسب الكلام اللي كيخرج من فمك، والكلام اللي كيخرج من فمك الجدر ديالو في قلبك، وقلبك الا كان منور وسليم غادي يخرج الكلام الطيب. كان مريض وفيه الحسد والغيرة والحقد كيخرج كلام بحال السيوفه كيضرب، بحال الكور، بحال العافية. اذا شنو الهالة؟ عافية. ولك الاختيار ايها الانسان. بغيتي تحصل على جسم ونفس وهاله منسجمين، عرف حقيقتك لا جيتي واش كدير وفين غادي. الا عرفتي راسك جيتي من عالم الازل دوز امتحان وترجع، ايوا اجي تتعلم من القران. شكون اللي كان قبل منك؟ اقوام سبقات، اللي لهاه المال ما غيوصل قارون، وفينا هو قارون. واللي علات نفسه وتكبرات ما غيوصلش قد الفرعون، وفينا هو الفرعون. واللي قوات صحته ما غيوصلش قد قوم صالح، وفينا هما قوم صالح. واللي تلها في البني وعلي ما توصلش قد إرامة ذات العماد، وفينا هما. يلا فيق، اش كدير؟ شوف قدامك، قدامك كاين نهارك الاخر، بحال نهار لاله زينب، وبحال نهار بواتنا، وبحال نهار حباباتنا، وبحال نهار صحاباتنا، وبحال النهار اللي عرفناهم، وهما نهارنا كيعايننا. واخا نهربوا حنا ما غنهربوش منه، حيت هو ماشي ورانا باش نهربوا، هو قدامنا. فين ما هربنا غادي يقبطنا. شنو وجدنا لذاك النهار؟ اذا اخواتي، في هذه اللحظة المباركة اللي كنتمناو تكون حجه لنا لا علينا، انا نردو عقلنا لبلاصتو. راه والله حتى نمشيو وشتي حوايجنا في 3 ايام 4 ايام يبغيو ولادنا يتخلصوا منهم، ديوهم عليا ما بغيتش نشوفهم حوايجنا. شتي كل ما عندنا هي تتزهق، روحنا ماشي ديالنا. تيموت الميت تنتقل التركة الى اهله، الى ورثته، شي اهله ورثته. ايوا واش غايديروا دوك الورثة؟ غايقولوا الله يرحمها ولا يقولوا تهنينا الله، الى اخره الى اخره. اذا اخواتي شوفوا، انا كي كنوصي نفسي كنوصي الجميع، راه الحقيقة هي اننا جينا وغادي نمشيو. والحقيقة الكبيرة اللي خصنا نعرفوا كاملين ان راه عندنا عدو واحد ماشي 10، واللي دار من غير هاد العدو عدو كيخربق. حنا لبعضنا، ولا يؤمن احدكم حتى يحب لاخيه ما يحب لنفسه. وخصك تعيش بالحب باش تنجح. وثلاثة المسائل علاش جيتي خصك تخدمهم. جيتي تحمد الله يرحمك تنشر السلام، ما نشرتيش السلام دير عقلك ورجع. العدو اللي قلت خصنا نديروه قدامنا هو الشيطان واحد. ان الشيطان كان لكم عدو فاتخذوه عدوا. تاخذيه عدو، ماشي تعرفيه راه عدو خليه يدير اللي بغا، تاخذيه عدو. الا جيت قلت لكم واحد فلان راه في الباب معصى عليكم عدوتكم، اش غديروا؟ غادي تاخذوا احتياطكم. الجهة اللي كاينه فيها هي ما غندوش انا. ايوا ربي قال لك الشيطان، ربي راه كيقول الحق، هو اللي خلقك وقال لك الشيطان العدو. واخا فوق هذا الشيء الله سبحانه وتعالى قال لنا الخطة باش غيلعب الشيطان في هذه الارض: لآتينهم من بين ايديهم ومن خلفهم وعن ايمانهم وعن شمائلهم. علاش هادشي كامل؟ ولا تجدن اكثرهم شاكرين. باش ما تشكرش. شنو ما نشكرش؟ ما تشكرش النعمة اللي انت فيها، غيدوخك. علاش غيجيك من قدامك؟ شنو معناتها يجيك من قدامك؟ يعلقك بالمستقبل. خدم ودير وبني وعلي، ايوا مني تمشي واخ غيرجرك اللور العقد الماضي ويخليك مقبوطه. كان با، كان جدي، كون ما كان، كان ما كان، الى اخره. ايوا لا قبضك اللور وقبضت. دابا الا جيتو قبضتوني بواحد السلسلة هنا غنقدر نمشي انا تما؟ سي نطرطقها عاد نزيد. الا شد ما شدك من اللور ومن القدام كيجيك على اليمين. انت هي انت، وباك هو باك، وعندك وما عندك. حتى الا ما عندك والو مطرقه، عندك الحيلات باش تضربي هذا وتعاودي الاخر. عندك لسان هضري في هذا وعاوتاني سلخي في الاخر، وانت دايرة بلاصتك. الناس كلها خايبة، انت اللي مزيانه. الا ما شدش من هذا الشيء كيدخل لك اليسر. هذا العمل الصالح كيقول لك انت هي انت، والعمل الفاسد تيقول لك كديري غير ما داروا الناس. مالك درتي شي حاجة ما داروهاش الناس، الوقت جابتها. هادشي كله باش ما يخليكش عايشه اللحظة اللي انت فيها، مشتتة القدام اللور هنا هنا. وهاد اللحظة اللي انا فيها شنو هي؟ هذه هي اللحظة. واحد النهار كنهضر انا مع واحد في الدراري دولادي، قلت له ويكون خير. قال لي فوقاش؟ قلت له ويكون خير. قال لي على ما كاينش الخير دابا، عتت عينيه يكون والخير دابا. الخير في هاد اللحظة اللي حنا باقيين حيين، الخير في هاد اللحظة اللي حنا جينا نعزيو اختنا ونتشاوفوا بيناتنا ونتذكروا الحقيقة. راه حنا ما غاديش يهزونا دابا في التابوت ويخرجونا يحشيونا في الغار ديالنا، لا حنا مازالين عندنا هذه فرصة. عود لراسك ورزقك راه ما غيديه غيرك، واللي ديالك راه ديالك، واللي ماشي ديالك والله واخا تجمعها وتشقى عليها وتيبس عليها وتوجدها كتخليها لماليها. فكنتمنى هذه الكلمة ديالي توصل للجميع ونفيقوا شوية من سباتنا، وكل شيء راه غيبقى فوقها، ولكن غنمشيو نتحاسبوا عليه. مش غيبقى فوقها وصافي، غنتحاسبوا عليه. منين جاك؟ كلهم الاسئلة ساهلين الا د المال. مالك ومن اين اكتسبته وفيما انفقته، جوج منين جبتيه وشنو خسرتي به. اذا تنتمنى من الله سبحانه وتعالى تكون هذه الكلمة في ميزان حسناتنا جميع، ويغفر لنا ربي بها الذنوب ويرحمنا بالرحمة ديالو. وش غنقول لكم؟ اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم والغفور الرحيم.